السلام عليكم، كيفكن؟ ايش اخباركن؟ يا رب تكونوا بألف ألف ألف خير. بعرف غبت عنكن لفترة طويلة، والصراحة غبت لأنه يعني قصة طويلة. المهم أنا هيني هون، طمنوني عنكن، إيش أخباركن؟ إيش عملتوا خلال هالفترة هاي؟ شكرا كتير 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 على سؤالكن وعلى تعليقاتكن وعلى أسئلتكن كلها. وانت عم تتفرج هذا الفيديو رح يكون نزل الفيديو الجديد بعد الغيبة، هيو هون تفرج عليه، ايش عم تستنى؟